تنعش مزيان. Qu'est-ce qui se passe؟ Le taux de cortisol كيطلع ليا في الذات ديالي. Cortisol, c'est une hormone naturelle اللي كيفرزها الدماغ ديالنا وكيفرزها الجسم ديالنا مني كنكونوا متوترين، d'accord، ولا ملي كنكونوا ما نعسيش مزيان، ولا ملي كتكون la dépression، ولا ملي كيكون انسان معصب، ولا ملي كيكون خايف، ولا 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 عدد من الحاجات، d'accord. Le cortisol هو الهرمون ديال التوتر. Donc هذا الكورتيزول كيطلع وشنو كيدير؟ Donc هذا الكورتيزول معروف انه كيتسبب في عدد من المشاكل في الجسم ديالنا، يعني مشاكل كثيرة كثيرة بزاف، واولها هي زيادة في الوزن. يعني الناس اللي كينعسوا معطلين، مثلا كنعس انا حتى الوحده، حتى الجوج، déjà الدماغ ديالي ما كيستافدش من la mélatonine اللي هو الهرمون اللي كيتفرز ملي كنعسوا بكري، يعني vers 22، 22h30، 10، 10 ونص ديال الليل. هنا كيتفرز هذاك الهرمون اللي عنده بزاف د المنافع، c'est régénérant، c'est réparant et cetera، تيعالج le corps بزاف ديال الامور، سبحان الله العظيم، ملي كنعسوا بالليل. المهم هذا ماشي موضوعنا. Alors le cortisol ملي كيتفرز في الذات، الا كنت انا ما نعستش مزيان ولا نعست مقلقة ولا ماشي هذيك، déjà كيكونوا تقطعات في النوم بزاف، ما كان des perturbations في le sommeil. Donc c'est un tout، c'est une hygiène de vie، نمط عيش، lifestyle، فيه بزاف ديال les considérations، d'accord. وهاد les conseils هادو راه الا خديتو شوية بشوية بشوية وتزيدو شوية على شوية على شويه، ربي غادي يجيب الخير والتيسير. هذا ما كان، تهلاو ليا في راسكم، احبكم في الله.